اهلا بيكم يا شباب في الفيديو التاني والمراجعه التانيه اللي هتلم لك الفرع التاني يا صديقي الجيومتري والتريج. هنبدا يا حبيب قلبي بالتريج. الموضوع سهل ان شاء الله جدا، بسيط قوي قوي في التريج. الجيومتري هو اللي انت شايل همه شويه بس برضه يا صديقي من فضلك يا حبيب قلبي ما تقلقش، انا هظبط لك الفرعين وخليك تخرج فله الفله من الفيديو ده باذن الله. اول حاجه يا صديقي، اول حاجه يا قلبي بيقول لك ساين اكس ايكوال كوزاين اكس. ها، ساين اكس ايكوال كوزاين اكس. ساين وكوزاين قد بعض ولنفس الحرف بالظبط، يبقى الحرف ده ب 45. يبقى الحرف ده بكام؟ ب 45. طيب ساين وكوزاين قد بعض بس مش نفس الحاجه، يبقوا الاثنين مع بعض ب 90. يبقوا الاثنين مع بعض بكام؟ 90. يبقى لو انت الاكس عندك ب 30 يبقى الاكس الثانيه هتبقى بكام؟ هتبقى 90 ماينس ال 30، تطلع الاجابه 60. تطلع الاجابه بكام؟ 60. تاني، ساين وكوزاين لنفس الحاجه بالظبط يبقى الحاجه دي ب 45. ساين وكوزاين لحاجتين مختلفتين يبقوا الاثنين مع بعض ب 90. تعالوا كده نشوف. ماشي، نشوف اللي بعدها. 2 ساين اكس. طب تعالى نجاوب دي الاول. ساين وكوزاين قد بعض والاثنين مختلفين يبقوا الاثنين مع بعض بكام؟ ب 90. يبقى الاكس ايكوال 90 ماينس ال 30، تطلع الاجابه ب 60. تطلع الاجابه بكام؟ 60. هو بقى عاوز tan 60. tan 60 يا صديقي انت المفروض انك حافظها، تطلع الاجابه بتاعتها روت 3. تيجي نشوف اللي فوق. اللي فوق رخمه شويه، هتعتمد على التجربه. هتجرب 2 ساين 30. استنى كده اجرب 2 ساين 30. 2 ساين 30 تطلع ب 1. هل لو انا جربت tan 30 تديك 1؟ لا، tan 30 مش ب 1. طب نجرب 45. 2 باي ساين 45 طلعت لي روت 2. هل لو انا جربت tan 45 اديني روت 2؟ لا مش هي برضو. تعال نجرب 60. 2 ساين 60 طلعت لي بروت 3. طب جرب كمان tan 60. هي دي. عملت ايه؟ كتبت 2 ساين 60 وكتبت tan 60. الاثنين طلعوا لي بروت 3. طالما الاثنين طلعوا قد بعض يبقى هي دي اللي بتساتسفاي الايكويشن، يبقى هي دي الاختيار الصح. ساين وكوزاين ايكوال بعض بس نفس الحرف، يبقى الحرف ده ب 45 وهو عاوز التان بتاعه tan 45، تطلع الاجابه ب 1. tan 45 بكام؟ tan 45 ب 1. ماشي. ساين اكس ايكوال هاف. ساين مين اللي بهاف يا صديقي؟ ساين 30. يبقى الاكس ب 30. السؤال اللي بعده 2 ساين 30 tan 60 كلها كالكوليتر، يبقى 2 ساين 60 بس اقفل البراكت باي tan 60 يبقى كده اقفل البراكت، تطلع الاجابه ب 3. حسبتها بالكالكوليتر. اللي بعده كوزاين اكس ايكوال روت 3 اوفر 2. شيفت كوزاين روت 3 اوفر 2، طلعت الاكس ب 30. طلعت الاكس ب 30 بس هو ما كانش عاوز الاكس، هو كان عاوز ساين 2 باي الاكس اللي هي 30، يعني ساين 60 من الاخر. ساين 60 بكام؟ ساين 60 بروت 3 اوفر 2. اللي بعده تراينجل نوعه رايت. رايت ات مين؟ ات الايه؟ البي والسي. البي والسي الاثنين مع بعض ب 90، وطالما الاثنين مع بعض ب 90 يبقى ساين واحده ايكوال كوزاين الثانيه. يبقى ساين واحده ايكوال كوزاين الثانيه، يبقى الريشيو بينهم كام طالما هم قد بعض؟ طالما هم قد بعض يبقى الريشيو بينهم 1، لان حاجه اوفر حاجه بتديني 1. مثلا 5 اوفر 5 ب 1، 3 اوفر 3 ب 1. طالما هم عشان هم ايكوال طالما ايكوال يبقى الريشيو بينهم 1. طالما هم ايكوال الريشيو بينهم. ممنوع تمد ايدك جوه البراكت غير لما تتخلص من الساين. الساين تروح الناحيه الثانيه بالشيفت. شيفت ساين الهاف تطلع ب 30. يبقى كده اللي جوه ده اللي هو اكس بلس 20 لازم يطلع 30. ال 20 هتروح بالماينس يبقى الاكس ايكوال 30 ماينس 20 يبقى الاكس ايكوال 10. جبت الاكس بس هو ما كانش عاوز اكس، هو كان عاوز tan 55 ماينس ال 10 اللي هي tan 45 اللي هي بالمناسبه تطلع 1. tan 45 تطلع بكام؟ ممنوع تمد ايدك جوه ال 2 اكس غير لما تتخلص من الكوزاين. ودي الكوزاين الناحيه الثانيه بالشيفت.
شيفت كوزين الهاف طلع ب 60، يبقى 2x equal 60. ال2 لازقه يعني باي، هتروح بالديفايدد يبقى الاكس ايكوال 30. هو كان عاوز الاكس اهي، اخترتها الحمد لله. ممنوع تمد ايدك جوه البراكت غير لما تخلص من التان. شيفت تان الروت 3 60، يبقى اكس بلس 10 ايكوال 60. هودي دي الناحيه الثانيه بالماينس، يبقى 60 ماينس ال 10 يبقى الاجابه 50. ممنوع تمد ايدك جوه البراكت غير لما تتخلص من الكوزاين. شيفت كوزاين الهاف تطلع 60، يبقى اكس بلس ال 15 ايكوال 60. اودي ال 15 الناحيه الثانيه يبقى 60 ماينس ال 15 تطلع 45. هي جبت الاكس، بس هو ما كانش عاوز اكس، هو كان عاوز تان ال 45. تان ال 45 تطلع الاجابه ب1. نشوف اللي بعده. ممنوع تمد ايدك. خلاص يا مستر ما تزهقنيش بقى. التان تروح الناحيه الثانيه بالشيفت تان. شيفت تان روت 3 تطلع ب 60، يبقى اكس بلس 30 ايكوال 60. هودي دي الناحيه الثانيه يبقى الاكس ايكوال 60 ماينس 30 يبقى الاكس ايكوال 30. هو كان عاوز ال 30، كان عاوز ال 30. السؤال اللي بعده هنطرد النيجاتيف 1 بالبلس، يبقى 2 ساين اكس ايكوال هاف. هودي ال 2 بالديفايدد يبقى ساين اكس ايكوال هاف. هودي الساين الناحيه الثانيه بالشيفت ساين. شيفت ساين الهاف تطلع الاجابه ب 30. هو كان عاوز الاكس، كان عاوز الاكس بكام؟ اهو اخترتها الحمد لله والاجابه طلعت ب 30. يلا نفس الفكره، ساين اكس ايكوال هاف. مين اللي الساين بتاعتها بهاف؟ يبقى الاكس ب 30. بس هو ما كانش عاوز الاكس، هو كان عاوز ساين 2 باي 30 اللي هي ساين 60. ساين 60 بروت 3 اوفر 2. without using calculator prove that ان ده قد ده. يا سلام. هقسم السبوره نصين، هكتب هنا left hand side واكتب هنا right hand side. يلا ساين 60 بروت 3 اوفر 2 خلصت. الرايت هاند سايد 2 ساين 30 بهاف وكوزاين 30 بروت 3 اوفر 2. حسبت ده كله بالكالكليتر طلعت روت 3 اوفر 2. طلعوا قد بعض، يبقى هقول له therefore ان الليفت هاند سايد ايكوال رايت هاند سايد. هي خلصت؟ خلصت. نشوف اللي بعدها. 4 كوزاين 60 بهاف وساين 30 بهاف. الكلام ده كله ايكوال تان اكس. حسبت ده كله بالكالكوليتر طلع لي 1، يبقى تان اكس ايكوال 1. تان مين اللي ب 1؟ تان ال 45. او اودي التاني الناحيه التانيه بالشيفت تاني. هو كان عاوز الاكس. السؤال اللي بعده كوزاين اي باي تان 30. انا حافظ يا مستر ان تان 30 ب 1 اوفر روت 3 ايكوال كوزاين 45 1 اوفر روت 2 بس عليها باور 2، يبقى دي كوزاين اي باي 1 اوفر روت 3. حسبت دي بالكالكوليتر طلعت لي هاف. دي بقى هتروح الناحيه الثانيه بالديفايدد يبقى كوزاين اي ايكوال هاف ديفايدد 1 اوفر روت 3. المهم ان كوزاين اي لما جيت حسبتها طلعت لي روت 3 اوفر 2. شيفت كوزاين روت 3 اوفر 2. الانجل اي طلعت لي ب 30. الانجل اي طلعت لي بكام؟ طلعت لي ب 30 ديجري. سهله موت. يلا بيقول لك لو سمحت من غير ما تستخدم الكالكوليتر اثبت لي ان ده قد ده. لا هو كان عاوز اكس. يلا نكتب خطوه خطوه واحده واحده يا اخواتي. 2 لازقه في الاكس تان ال 45 ب 1 ايكوال تان 60. انا عارف يا مستر ان تان 60 بروت 3 وكوزاين 30 كوزاين 30 انا عارف ان هي بروت 3 اوفر 2. بس ايكويشن بقى عاديه جدا. 2x باي 1 تبقى 2x عادي وروت 3 على تطلع 3 على 2. ايه دي يا اخواتي؟ ال 2 لازقه يعني باي تروح بالديفايدد يبقى الاكس ايكوال 3 اوفر 2 ديفايدد 2. 3 اوفر 2 ديفايدد 2 تطلع الاكس ب 3 اوفر 4. هو كان عاوز الاكس بس كده. انا كده خلصت. شوف اللي بعدها. اثبت لي ان دول قد بعض. عينيا. كوزاين 60 كوزاين 60 بهاف. هاف باور 2
تطلع 1 اوفر 4. ده كده الليفت هاند سايد. 1045 ب 1 ساين 60. ساين 60 بروت 3 اوفر 2. يبقى هحط روت 3 اوفر 2 بس عليها باور 2 واقول 1 ماينس 3 اوفر 4. هحسب دي بالكالكوليتر طلعت لي 1 اوفر 4. الله، طلعوا قد بعض. يبقى therefore left hand side equal right hand side. نشوف اللي بعده. 2 ساين الاكس ايكوال ساين 30 كوزين 6 ورغي كتير. يلا نحلها خطوه خطوه. ادي 2 وادي ساين اكس. الكلام ده ايكوال ساين 30 بهاف لازقه يعني باي كوزين 60 بهاف بلس كوزين 30 روت 3 اوفر 2 ساين 30 روت 3 اوفر 2. المهم ان انا حسبت كل الهري ده طلع لي 1. خلاص بعد كده هودي 2 بالديفايدد يبقى ساين اكس ايكوال هاف. هودي الساين الناحيه التانيه بالشيفت ساين يبقى الاكس ايكوال شيفت ساين الهاف. هتطلع الاجابه بكام؟ الانجل اكس دي هتطلع الاجابه ب 30. تطلع الاجابه بكام؟ وهو كان عاوز الانجل اكس صح؟ كان عاوز find the value of the x. خلاص جبتها له. يلا بروف، اثبت ان ده عينيا. ساين 30 بهاف هاف بس عليها باور 3 تطلع الاجابه 1 اوفر 8. نروح للناحيه الثانيه 9 لازقه يعني باي كوزين 60. انا عارف يا مستر ان كوزين 60 بهاف هاف بس هيبقى عليها باور 3 ماينس 1045 اللي هي 1 بس عليها باور 2. انا اسف ان انا كتبت 3 هي المفروض 2. 1 عليها ايه؟ 1 عليها باور 2. دي هتطلع 9 اوفر 8 ماينس ال 1 اللي هتطلع 1 اوفر 8. طلع قد بعض؟ طلع قد بعض. يبقى therefore left hand side equal right hand side. الترج ممل قوي. يلا نشوف اللي بعده. ادي اكس لازقه يعني باي ساين 30 بهاف كوزين 45 1 اوفر روت 2 بس عليها باور 2. كل ده ايكوال ساين 60 بروت 3 اوفر 2 وعليها باور 2. يلا نسمبليفاي خطوه خطوه. ادي اكس باي هاف باي 1 اوفر 2 ايكوال 3 اوفر 4. دول مع بعض يطلع لنا 1 اوفر 4. يبقى اكس باي 1 اوفر 4 ايكوال 3 اوفر 4. هتخلص من 1 اوفر 4 اوديها الناحيه الثانيه بالديفايدد يبقى الاكس ايكوال 3 اوفر 4 ديفايدد 1 اوفر 4. هتطلع تقريبا الاجابه ب 3. 3 اوفر 4 ديفايدد 1 اوفر 4 تطلع الاجابه ب 3. الاكس هتطلع ب 3. نشوف اللي بعده. بيقول لك لو سمحت هات لي كل ده بكام؟ ساين 45 1 اوفر روت 2 كوزين 45 1 اوفر روت 2 ساين 30 بهاف وكوزين 60 بهاف ماينس كوزين 30 بروت 3 اوفر 2 باور 2. عشان تبين له انك هتعمل ستيبس احسب جزئيه. اما حسبت دول مع بعض طلعوا لي بهاف. لما حسبت دول مع بعض طلع لي 1 اوفر 4. لما حسبت ده مع بعض طلع لي 3 اوفر 4. احسب بقى اللي متبقي ده بالكالكوليتر 1 اوفر 2 بلس 1 اوفر 4 ماينس 3 اوفر 4. طلعت لي الاجابه بزيرو. بزيرو. بس كده خلاص. سهله موت. يلا ادي 2 ساين اي ايكوال 1060 انا حافظ ان هي بروت 3 بس عليها باور 2. كل ده ماينس 2 10 ال 45 ب 1 يبقى كده 2 ادي ساين الاي ايكوال روت 3 باور 2 تبقى ب 3 و2 باي 1 ب 2 3 ماينس ال 2 تبقى ب 1. انا زهقت. وادي 2 ساين اي ال2 لازقه يعني باي تروح بالديفايدد يبقى ساين اي ايكوال هاف. يبقى الانجل اي شيفت ساين الهاف تطلع الاجابه بكام؟ ب 30. شيفت ساين الهاف تطلع الاجابه ب 30. نشوف اللي بعدها. ادي 3 ماينس 1045 ب 1 ديفايدد 4 باي ساين 30 اللي هي بكام؟ بهاف. ماشي الكلام؟ نعمل خطوه خطوه عشان خاطر نعمل ستيبس. هنعمل اول حاجه دول ديفايدد بعض يبقى 3 ماينس 1 اوفر 4 باي هاف. بعد كده اخلص المالتيبليكيشن يبقى 3 ماينس 1 اوفر 8. 3 ماينس 1 اوفر 8 تطلع الاجابه 23 اوفر 8. اجابه غريبه جدا. 23 اوفر 8 اجابه غريبه جدا. وانا لو طلعت لي الاجابه دي في الامتحان هشك في نفسي 1000 مره ان انا حلل صح ولا غلط. السؤال اللي بعده هقسم السبوره نصين. 1060 انا حافظ ان هي بروت 3. 1060 بروت 3
نشوف الناحية التانية 2 باي tan 30 ب 1 اوفر روت 3 وبعد كده 1 ماينس 1 اوفر روت 3 بس عليها باور 2 فوق هتطلع 2 اوفر روت 3 وتحت لما حسبتها هكتب كده 1 ماينس افتح براكت 1 اوفر روت 3 باور 2 طلعت لي 2 اوفر 3. المهم ان انا لما كتبت ده برضو على الكالكوليتر طلع لي برضو كام؟ روت 3. يبقى الليفت هاند سايد ايكوال الرايت هاند سايد وكده نبقى خلصنا. نشوف اللي بعدها. اثبت ان الناحيه دي قد الناحيه دي. حاضر. 2 ساين 30 حاضر. يبقى 2 باي هاف 2 باي هاف تطلع ب 1. برافو عليك. tan 60 بروت 3 بس عليها باور 2 ماينس 2 باي tan 45 ب 1. دي هتطلع 3 ماينس 2 تطلع الاجابه ب 1. علاقه الاثنين ببعض قد بعض يبقى ليفت هاند سايد ايكوال رايت هاند سايد. اللي بعده هنحاول نثبت ان الكلام ده كله ايكوال تو tan 60 بروت 3 عليها باور 2 ماينس 2 ساين 45 ب 1 اوفر روت 2 كوزاين ال 45 ب 1 اوفر روت 2 لازم تكون حافظهم. روت 3 هتبقى ب 3 ماينس لما حسبت كل ده طلع لي ب 1 3 ماينس ال 1 ب 2 وصلناها للرايت هاند سايد. يبقى كده خلاص يا جماعه المسائل دي سهله قوي. تعالوا نشوف بقى المسائل اللي فيها شغل. اقرا معايا. بيقول لك انا عندي تراينجل نوعه رايت ات مين؟ رايت ات البي. رايت ات مين؟ رايت ات البي. يبقى انا لو هرسم تراينجل كده نوعه رايت هحط رايت ات السي. انا اسف هي رايت ات السي وهحط هنا ايه وهحط هنا بي. اول حاجه الاي سي هو اداها لك ب6 يبقى ده 6 سنتيمتر. البي سي ب 8 سنتيمتر. مستر ايديا بتاكلني محتاج اجيب التالتة. هات التالتة بالبايثاغورس يلا. يبقى الاي بي هنجيبها ازاي؟ هنجيبها بالبايثاغورس. هنقول روت 6 سكوير بلس 8 سكوير تطلع الاجابه ب 10. يبقى دي اجابتها كام؟ اجابتها 10. تعال نشوف هو عاوز ايه. الطلب الاول هو عاوز اول حاجه كوزاين ايه ك adjacent على hypotenuse 6 على 10 لازقه يعني باي. كوزاين البي حط صباعك عند البي adjacent على hypotenuse 8 على 10 ماينس ساين الاي حط صباعك عند الاي opposite على hypotenuse 8 على 10 لازقه يعني باي. ساين البي حط صباعك عند البي opposite على hypotenuse 6 على كام؟ 10. لما حسبت كل الكلام ده طلعت لي الاجابه بزيرو. حسبت كل الكلام ده طلعت الاجابه بايه؟ بزيرو. طيب الطلب الثاني كان عاوز انجل بي. يا صديقي هات لي اي حاجه تخص البي. ساين كوزاين تان اي حاجه انت تكون بتحبها. انا مثلا هجيب الساين عباره عن اوبوزيت على هايبوتنس 6 على 10. هكتب كده ان ساين البي ايكوال 6 على 10 واتخلص من الساين اوديها الناحيه الثانيه شيفت ساين ال 6 اوفر ال 10 والاجابه اللي هتطلع هدوس على علامه الديجري والمينت والسكند عشان يحولها لي الديجري ومينت وسكند. طلعت الانجل بي بكام؟ طلعت الانجل بي ب 36 ديجري 52 مينت 11.63 سكند. انا كده جبت له الانجل بي. مستر طب انا لو كنت جبتها بالكوزاين كانت هتجيب نفس الاجابه. مستر طب انا لو كنت جبتها بالتان كانت هتجيب برضه نفس الاجابه. صديقي انت حر. استخدم اي حاجه من الثلاثه الاساسيين وهات بيهم اللي انت عاوزه. يلا نشوف اللي بعدها. هنرسم تراينجل. التراينجل ده رايت ات مين؟ رايت ات البي واحط هنا الاي واحط هنا السي. الاي سي ب 10 سنتيمتر والبي سي ب 8 سنتيمتر والاي بي انا ما اعرفوش. ده بتاكلني اجيبه بالبايثاغورس. يلا نجيبه بالبايثاغورس. الاي بي ايكوال روت 10 سكوير ماينس 8 سكوير تطلع الاجابه ب 6. يبقى 10 سكوير ماينس 8 سكوير تطلع الاجابه ب 6. يبقى ده ب 6 سنتيمتر. يلا نشوف بقى هو عاوز ايه. هو بيقول لي انا عاوزك تثبت لي ان الكلام ده ايكوال الكلام ده. يا ساتر يا رب. تعال نقسم السبوره نصين. هات لي ساين الاي اوبوزيت على هايبوتنس يبقى 8 على 10 بس حط لها باور 2
بلس ال 1. حاضر كده يا مستر انا هحسب الناحيه الشمال 8 اوفر 10 باور 2 بلس ال 1 طلعت لي 41 اوفر 25. ادي كده دي الناحيه الشمال. نروح للناحيه اليمين 2 لازقه يعني باي كوزين السي كه adjacent على hypotenuse. حاضر 8 على 10 بس اعمل لها باور 2 كل ده بلس كوزين الاي حط صباعك عند الاي كه adjacent على hypotenuse 6 على 10 واعمل لها باور 2. احسب بقى كل الكلام ده بكام؟ 2 باي 8 اوفر 10 باور 2 بلس افتح براكت 6 اوفر 10 all باور 2. طلعت الإجابة 41 اوفر 25. الحمد لله يا مستر الاتنين طلعوا ايكوال للبعض. الاتنين طلعوا ايكوال للبعض. نشوف اللي بعدها. عندي تراينجل رايت ات البي وهحط هنا الاي وهحط هنا السي. الاي بي ب 5 والاي سي ب 13 والبي سي انا معرفوش ايديا بتاكلني. يلا نجيبه. البي سي ايكوال روت 13 سكوير ماينس 5 سكوير. 13 سكوير ماينس 5 سكوير تطلع الاجابه ب 12. يبقى دي ب 12. يلا نشوف هو عاوز ايه. عاوز ساين سي باور 2. هات لي ساين سي. حط صباعك عند السي. سو اوبوزيت على هايبوتنس يبقى 5 على 13 بس عليها باور 2 بلس حط صباعك عند السي كه adjacent على هايبوتنس يبقى 12 على 13. هحسب واحده واحده تطلع 25 على 169 هتطلع 144 على 169. المهم ان انا لما عملت لهم بلس طلعت لي كام؟ طلعت لي 1. طلعت لي كام؟ 1. يبقى انا كده يا مستر جبت اللي هو عاوزه. نشوف اللي بعده. ABC ده إذا تريانجل at ال B. ادي تريانجل at ال B واحط هنا ال A واحط هنا ال C. ال AC ب 5 وال BC ب 4. ايديا بتاكلني على التالت. يلا نجيبه. ادي ال AB equal روت 5 سكوير ماينس 4 سكوير تطلع الاجابه ب 3. يلا نشوف هو عاوز ايه. هو عاوز ساين A. سو حط صباعك عند ال A. سو اوبوزيت على هايبوتنس 4 على 5 لازقه يعني باي كوزين السي. حط صباعك عند السي كه adjacent على هايبوتنس يبقى 4 على 5 كل ده بلس كوزين الاي. حاضر حط صباعك عند الاي كه adjacent على هايبوتنس 3 على 5 باي ساين السي. حط صباعك عند السي. سو اوبوزيت على هايبوتنس 3 على 5 هتطلع 16 على 25 بلس ال 9 على 25 اللي هي لما اعمل لهم بلس على الكالكوليتر طلعت لي الاجابه بكام؟ تطلع لي الاجابه ب 1. يلا يا حبيب قلبي نشوف اللي بعدها. ده ريكتانجل. الهايبوتنس اللي هو مديهولك الهايبوتنس اللي جوه ده هو مش معانا. يلا نجيبه بالبايثاغورس. اول حاجه لو حضرتك عاوز تجيب الاي سي هعمل روت دول بلس بعض يبقى 12 سكوير بلس 5 سكوير تقريبا الاجابه تطلع ب 13. تعالوا نتاكد. طلعت الاجابه ب 13. برافو عليك يا مستر تيمو. 5 لازقه يعني باي 10 اي سي دي. اي سي دي اللي هي دي يا جماعه هنا برضو ده 12 وده 5. هات لي التان. التان opposite على adjacent. opposite على adjacent 12 على 5. 12 على 5 ده الهايبوتنس عشان دي 90. ده الهايبوتنس مش هاجي ناحيته. ماينس ال 13 لازقه يعني باي دي اي سي. دي اي سي الانجل دي. هات لي الساين بتاعها سو opposite على هايبوتنس تاني opposite على هايبوتنس يبقى 5 على 13 هتطلع 12 ماينس ال 5 تطلع الاجابه في الاخر ب 7. انا حسبت دي لوحدها طلعت 12 وحسبت دي لوحدها طلعت 5 عملت لهم ماينس طلعت الاجابه بكام؟ ب 7. يلا تاني. تراينجل رايت ات السي يبقى هحط هنا سي حط هنا ايه حط هنا بي. الاي بي ب 13 والبي سي ب 12 واجيب الاي سي بالبايثاغورس. عينيا يا مستر. ماينس ولا بلس؟ ماينس يبقى 13 سكوير ماينس 12 سكوير تطلع الاجابه ب 5. يلا نشوف اللي متبقي. اللي متبقي ايه؟
1 بلس 10 باور 2a. حاضر، ده الطلب التاني. 1 بلس 10 ال a، حط صباعك عند ال a، طق opposite على adjacent، opposite على adjacent. 12 على 5، 12 على 5 بس اعمل لها باور 2. هيطلع رقم قذر، انا متاكد مليون في الميه انه هيطلع رقم قذر. طلعت الاجابه 169 over 25، يعني رقم مفيش اقذر من كده، يعني رقم ما يخلينيش احس ان انا مجاوب صح، رقم ما يخلي ده جيومتري. ده ايه اللي جاب الجيومتري هنا؟ يلا نشوف المساله اللي بعدها. مستر انا مش عارف الاي سي، يلا نجيبه بالبايثاغورس. عشان اجيب الاي سي بالبايثاغورس هقول روت 5 سكوير، الهايبوتنس موجود يبقى هعمل ماينس 4 سكوير. تطلع بكام؟ تطلع ب 3. هو كمان كان عاوز يبروف المنظر ده. يلا اول حاجه ساين الاي، حط صباعك عند الاي، اوبوزيت على هايبوتنس 4 على 5. كوزين البي، حط صباعك عند البي، adjacent على هايبوتنس 4 على 5. كوزين الاي، حط صباعك عند الاي، adjacent على هايبوتنس 3 على 5. ساين بي، حاضر، اوبوزيت على هايبوتنس 3 على 5. دي هتطلع 16 على 25 ودي هتطلع 9 على 25. لما اعمل لهم بلس طلعت الاجابه بكام؟ 1. كده انا ثبت له اللي هو كان عاوز يثبته. تحفه تحفه تحفه. دوت ريكتانجل. يلا نجيب السايد اللي ناقص ده بالبايثاغورس. عشان اجيب البي سي هقول روت 25 سكوير ماينس 15 سكوير 25 سكوير ماينس 15 سكوير يطلع الإجابة ب 20. يطلع الأخ ده ب 20. الطلب الأولاني كان عاوز A C B الأنجل دي. يلا نجيب لها ساين أو كوزين أو تان أو أي حاجة أنت بتحبها وبعد كده نعمل شيفت. هات لي مثلا ساين اوبوزيت على هايبوتنس، يعني ساين ال ACB equal اوبوزيت على هايبوتنس، اوبوزيت على هايبوتنس. اتخلص من الساين وديها الناحية التانية بالشيفت، يبقى ACB equal shift ساين 15 على 25. shift ساين 15 على 25 واللي يطلع حوله ديجري ومينت وسكند هيطلع 36 52 11.63 11 كام؟ 63. الطلب التاني كان عاوز الاريا لينس باي الويتس، ده اللينس وده الويتس، يبقى هعمل 20 باي 15. 20 باي 15 تطلع الإجابة 300. تطلع الإجابة كام؟ تطلع الإجابة 300. 300 إيه؟ 300 سنتيمتر سكوير عشان دي اريا 300 سنتيمتر سكوير. يلا نشوف اللي بعدها. اللي بعدها دي من أرخم المسائل اللي موجودة في التريج. بيقول لك A B C D is a trapezium. ومش بس كده، بيقول لك ان في خطين باراليل، يعني انا عندي خطين باراليل وخلي بالك ده في انجل كمان 90. طيب مين الخطين الباراليل؟ ال AD وال BC. اسأل نفسك هو مين اطول، ال AD ولا ال BC؟ قال لك يا مستر ال BC كله ب6، يبقى اكيد ال BC هو اللي تحت والاي دي هو اللي فوق، عشان ده يكون ب2 وده كله يبقى 6. وبعدين قال لك كمان ان الاي بي ب3. يا سلام يا سلام سلم. هروح منزل خط كده، ده ب2 يبقى ده ب2 وده كله 6 يبقى ده كده برضه ب4، ولو ده ب3 يبقى ده ب3. ثانيه واحده يا مستر لما اجيب الدي سي بالبايثاغورس. حاضر، يبقى اقول روت 3 سكوير عشان دي 90. 3 سكوير بلس 4 سكوير تطلع الإجابة ب5. تطلع الإجابة ب5. طب وبعدين أنا كده جبت أول طلب اللي هو الدي سي. كمان كان عاوز كوزين بي سي دي. فين البي سي دي؟ بي سي دي، يعني عاوز الأنجل دي، عاوز الكوزين بتاعها adjacent على هايبوتنس. ايه ده اللي حصل؟ انا مش عارف ايه اللي حصل الحقيقه، بس ان شاء الله خير يعني. adjacent اللي هو 4 على هايبوتنس، يبقى كده مستر الكوزين هيبقى 4 على 5. بس كده هو كان عاوز الكوزين. هو كان عاوز ايه؟ الكوزين. السؤال اللي بعده ده تراينجل نوعه ايزوسيلس.
ده ب 10 وده ب 10. لو انا نزلت خط من دماغي هنا هيبقى يعمل بايسكت هنا، يبقى ده 6 وده 6. تعرف تجيب اللي جوه ده؟ اعرف اجيب اللي جوه ده، اجيبه بالبايثاغورس. اقول 10 سكوير عشان دي 90 اهي، وده الهايبوتنس، يبقى 10 سكوير ماينس 6 سكوير يطلع بكام؟ يطلع ب 8. يطلع بكام؟ يطلع ب 8. هو كان عاوز اول حاجه كوزين البي. ادي يا مستر البي اهي، كه adjacent على هايبوتنس، adjacent على هايبوتنس، يبقى 6 على 10. 6 على 10. وممكن اعمل سمبليفاي وممكن لا، يعني ممكن اسيبها كده وممكن اعمل ديفايدد 2 تبقى 3، ديفايدد 2 تبقى ب 5. طب هو كمان كان عاوز الانجل بي نفسها. يا مستر انت لسه حالا جايب كوزين البي ب 3 على 5. لو عاوز تجيب البي تخلص من الكوزين. عشان تجيب البي بس هتعمل شيفت كوزين، شيفت كوزين 3 اوفر 5، شيفت كوزين 3 اوفر 5، شيفت كوزين 3 اوفر 5، واللي هيطلع هنحوله لديجري ومينت وايه وسكند. ديجري ومينت وسكند، ديجري ومينت وسكند. السؤال الاخير يا اخواتي، كان عاوز الانجل بي بكام وكان عاوز الاريا اوف ترابيزيا. محتاج بس ازوم سنه، ركز معايا علشان خاطر هو عاوز الانجل بي وعاوز الاريا. لو الحته دي ب 5 يبقى الحته دي برضو ب 5، وده كله كان 11. لو شلت منها ال 5 يبقى متبقي 6. ال 6 هتتقسم هنا 3 وهنا 3. ماشي الكلام؟ هتتقسم هنا 3 وهنا ايه؟ وهنا 3. ماشي الكلام؟ هل هو كان مدينا ان الهايت بكام؟ قال لك كمان ان الاي بي قد الاي بي قد الاي دي، الاي بي قد الاي دي. يعني الحته دي كمان برضو ب 5. ايوه صح، الحته دي برضو ب 5. تعرف تجيب اللي واقف ده اللي هو الاي اف؟ عينيا يا مستر، انا ممكن اجيب لك الاي اف بالبايثاغورس. هقول روت 5 سكوير ماينس 3 سكوير عشان اجيب ده، هيطلع 4 بالمناسبه. 5 سكوير ماينس 3 سكوير طلع بكام؟ وده برضو زيه 4 وده برضو زيه 5. هو كان عاوز مين بقى؟ كان عاوز الانجل بي بكام؟ يلا نجيب الانجل بي. الانجل بي يا مستر اللي هي دي. هات لي اي حاجه ليها، هات لي اي حاجه، ساين كوزين. تعالى مثلا نجيب ساين اوبوزيت على هايبوتنس، يبقى ساين الانجل بي ايكوال 4 على 5. ودي الساين الناحيه الثانيه بالشيفت، يبقى الانجل بي ايكوال شيفت ساين 4 اوفر 5. هيطلع لك 53 ديجري 7 minute 48.37 سكند. كده انا جبت مين؟ كده انا جبت الانجل بي. كده انا جبت مين؟ الانجل بي. الطلب الثاني كان عاوز الاريا اوف ترابيزيوم. الاريا اوف ترابيزيوم يا جماعه ايكوال ايه؟ سيب كده اللي في ايديك ثانيه واحده، ركز عشان ده قانون قديم. ده اسمه L1 وده اسمه L2 وده اسمه هايت. ده اسمه L1 وده اسمه L2 وده اسمه هايت. كنا بنعمل ايه؟ L1 بلس L2 اوفر 2 باي الهايت. ده كان قانون الترابيزيوم. ال L1 في الرسمه ب 5 وال L2 في الرسمه كان ب 11 اوفر 2. كل الكلام ده باي الهايت اللي هو احنا جبناه بايدينا اللي هو كان ب 4. الهايت ده كله كان بكام؟ ب 4. يلا نحسب الكلام ده. 5 بلس 11 اوفر 2 باي 4 تطلع الاجابه بكام؟ تطلع الاجابه ب 32. تطلع الاجابه بكام؟ 32 بس سنتيمتر سكوير. كده تبقى المساله دي اتحلت. جبنا الانجل بي وجبنا الاريا اوف ترابيزيوم. صديقي انا لحد هنا اكون رجعت لك كل مسائل التريج اللي موجوده عندك. رجعت لك يعتبر الدرسين الاولانيين في الجيومتري اللي هم درسين التريج. رجعت لك فيهم كل الافكار وكل البروفه وكل الافكار كمان الصعبه والرخمه اللي جايه عليهم. صديقي ما تزهقش، احنا لسه ما خلصناش، لسه كمان باقي اخر فيديو معانا هو فيديو الجيومتري. اشوفك على خير يا صديقي في الفيديو الجاي. باي باي.